السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أحمد من قناة مختص سلاحف. اليوم رجعنا لكم بفيديو جميل عن العصافير. خليكم معنا. اليوم بدنا نغير المي ونطمن على عصافيرنا بإذن الله. خليكم معنا. ما شاء الله، هاي الجوز اللي عندي ما شاء الله تبارك الله من الخلق. فمتابعيني بدلت الذكر البلاك فيس اللي كان عندي، الذكر مكمبر، هي مكمبر الأسود، هي عشان ينتجون المكمبرات. هسه نطمن على الفراخ ونغير مي. زي ما انتم شايفين المي معدنة. هسه مظبط هسه المي كيف وسخة، مظبط المكان ورجع ننظف القمرة. فاستنونا ننظف المكان ونحط لهم أكل، وأيضا هون استنوني هون تبعيني. هاي نظفنا المشربية نحط لهم، بس قبل ما نحط لهم نعبي هول وننظفهم. يعني ندير هون ننظفهم ونرجع لكم. نحط لهم مي العصافير، نحطه على جنب. خلينا ننظف نشيل الخس. ان شاء الله بكره ننظف المحمية. فمتابعيني فين الأوساخ نحط لهم أكل. هسه بننظفهم نحط لهم. فعبينا لهم مي وأكل. نشوف هاي اللي جوا. نشوف والله في حدا بايض. متابعيني حطيت لهم هاي العش الخضرة، في حدا من العشاء بايض لسه أتوقع. كلهم قاعدين عم لسه ما حدا يتجوز. اتوقع في هذا الذكر، هي اللي فاتت مع الذكر الابيض. فهذا ينتج من عندهم. نعبي لهم الاكل، ننفخ عليهم، نشيل اللي اكلين فيها. شايفين جميع العصافير نزلوا يوكلوا حرام. ان شاء الله كل المعششين ان شاء الله ننتج من عندهم بإذن الله. خلوكم معنا المقطع. اللي بيسألني على السلاحف، والله السلاحف هاي اللي حدثها ما حدا مبين، يعني يا دوب بينوا واحدة نفوتوا. خليني انا اعملهم بعد ما اخلص الفيديو، بدي اعملهم كش لانهم في اسم بدون يعششوا. هسه بدي اعملهم كش. متابعيني اكتبوا لي رايكم بالتعليقات كيف شفتوا العصافيري. واللي الحمام اللي عنا، الحمام البرية اللي مسكناها تعبانة، هي حطيتها عند حدا مختص بالحمام العصافير. شوفوا الذكر الفايت زي ما انتم شايفين، كلهم بدون كش عم بدوروا. هاي اللي انت شفتها مريضة، لا مش هي، حدا ثانية عاد. اكتبوا لي رايكم بالتعليقات كيف شفتوا العصافير ان شاء الله. واكتبوا لنا شو اكتبوا تعليقات. لو اكتبوا تعليقات تم او اي شيء عشان يوصل الفيديو ويستفيد غيركم باذن الله. ولا احد يا متابعيني يقصر معنا لا بلايكات ولا باشتراكات. وشايفة يمكن راح تبيض، بضلها جوا.
ما شاء الله. زي ما انتم شايفين متابعيني، وكان معكم أحمد من قناة مختص السلاحف. يلا مع السلامة. لا تنسوا سيدنا محمد والرسول، و تفعلوا الجرس والاشتراكات واللايكات. يلا مع السلامة.